بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ازيكم؟ كويسين؟ الحمد لله. اليوم سوف نتحدث عن برج القوس. حظك هذا اليوم وغدا إن شاء الله هي برج القوس. يمر أحد أصدقائك أو زملائك في العمل بضائقة مالية، ربما يطلب منك أحدهم مساعدة، فكن حريصا. قد يكون من الصعب على هذا الشخص رد المبلغ الذي اقترضه منك. على الصعيد العاطفي، تعزز علاقتك بالشريك بشكل كبير، وتنجزان معا كثير من المشاريع المشتركة، وتتركان بصمة مميزة. على الصعيد المهني، يسمح لك هذا اليوم بأحلام كثيرة، ويتحدث عن آفاق جيدة، ويحررك من بعض القيود. على الصعيد الصحي، مشاكلك مع الأمراض الجلدية لن تنتهي بين يوم وليلة. الأمراض الجلدية تحتاج إلى فترات علاج مطولة وصبر كبير. أما بالنسبة لبرج القوس، حظك غدا إن شاء الله. ذكاؤك يفوق كل حدود اليوم، فتستطيع أن تتعامل مع التحديات والصعوبات بطريقة حكيمة. الوضع العاطفي غير مستقر لديك هذه الفترة، فتشعر أن الشريك غير متعاون معك أو لا يبادلك نفس الشعور. حان الوقت الآن لتقييم العلاقة من جديد. على الصعيد العاطفي، تتخلص من التناقضات في تصرفاتك وأقوالك أمام الحبيب، وتقرر عدم القيام بأمور يمكن أن تثير غضبه وتبقيه في حالة قلق. برج القوس، حظك غدا إن شاء الله على الصعيد المهني في جو فقدان للصبر والتوتر والعدائية. لا تتهرب من تحمل المسؤولية. يثقل عليك العمل وتشعر بضغوط إضافية. على الصعيد الصحي، الصحة العامة جيدة، وفي كل الأحوال سيكون الهدوء غالب على مختلف الأوقات. والآن سوف نقوم بقراءة توقعات برج القوس بالنسبة للكارتة المغربية. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك. أي شخص لديه مشكل يمكنه أن يضيفه في قسم التعليقات. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. بالنسبة للذكر المتزوج، غادي يكون عندك تغيير من حال إلى حال. غادي يكون عندك مرض أو خبر وفاة، وغادي يكونوا عندك دراري صغار في الدار. حاول تبعد من المرأة القصيرة، كتزرع المشاكل بينك وبين صاحبك، يعني الرفيق ديالك اللي عنده الفلوس كتيرة، البيض الطويل. حاول تبعد من واحد الرفيقة، يعني غادي توصل إلى البلوغ الغرض المقصود. حاول تبعد منها، وكتميل التفكير ديالك إلى طريق الغربة وطريق قطع البحار. يعني يجب عليك أن تبتعد من هذه الفتاة أو المرأة. يعني هي كتمشي للشوافة، يعني حاول تبعد منها وكدير علاقة ثلاثية. ولكن مع مرور الوقت كنشوف بأن غادي تكون عندك حاجة ثقيلة على فلوس كثيرة، وغيجيك واحد الاتصال مهم كنتي كتنتظرو. ولكن عندك هنايا ورقة ديال ضرب صداق، يعني ممكن تعمل عقد زواج معها بسبب مولاة الشوافة. كان هذا هو حظك يا ذكر برج القوس. الآن سوف ننتقل إلى أنثى برج القوس. حظك هذا اليوم بالنسبة للكرة المغربية. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. أي شخص لديه استفسار يمكنه أن يضعه في التعليقات. أنت برج القوس، كنشوفك السحر اللي عملتيه، الشمعة اللي شعلتيها غادي ترجع عليك بالفائدة. عندك مشاكل مع طابلة المخزن، حاولي تبعدي من المرأة القصيرة حتى نتيا. كتعرفي ثلاثة الأشخاص، واحد راجل طويل عنده فلوس كتيرة، وكتعرفي واحد عالم، ولا كتعرفي واحد فقيه، وكتعرفي واحد رجل صالح، يعني رجل طيب. عندك فشل في غالب الأوقات
كنشوفك يا أنثى برج القوس. غادي يكون عندك وجه الغيب، يعني غادي تشوفي شي واحد من شحال هادي ما شتيه، وغيتبدل الحال ديالك من حال إلى حال، وغادي تبدلي أيضا من عتبة إلى عتبة. بالنسبة إلى شخصين هنا غادي يكون عندهم مرض أو خبر وفاة، وغادي يكون عندك معاهم خلاف أو خصام على شي بلية ولا شي حرام ولا شي فساد. ولكن إن شاء الله غادي تزهر ليك، وغادي يجي لك الحظ حتى لبين يديك، وغادي تم العقد الزواج، يا إما ما بين شخص البيض عنده الفلوس كثيرة، يا إما ما بين الرجل الصالح بسبب هذا الفقه، وغادي يكون عندك فلوس كثيرة في الأخير. كان هذا هو حظك يا أنثى برج القوس. أتمنى أن تدعمونا بلايك والاشتراك في القناة، وأي شخص لديه أي استفسار أو أي مشكل يمكنه أن يضعه في قسم التعليقات. دمتم سالمين، إلى فيديو المقبل إن شاء الله.